شلونكم؟ بما انه باكر لعبه ريال مدريد وبرشلونة، نشوف توقعات الصحيحة بين المتابعين، ومليون دينار لكل شخص يجاوب صح. تعالوا نلتقي ويا العالم ونشوف منو اجابته صحيحه ويربح ويانا شنو؟ مليون دينار. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة باكر الله. لعبه ريال مدريد وبرشلونة. إن شاء الله. نريد توقعك الصحيح. ان شاء الله الريال يفوز. ايش قد؟ 2-1 لو 3-1. 2-1 لو 3؟ توقعاتك لعبه ريال مدريد وبرشلونة. والله الريال 3-1 لو 2-1. ريال مدريد 3 اي. وبرشلونة 1. 1. توقعاتك لعبه ريال مدريد وبرشلونة. ان شاء الله 6-2، نعيد التاريخ. منو 6 ومنو 2؟ برشلونة 6 وريال 2. برشلونة 6. ايه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. توقعاتك لعبة ريال مدريد وبرشلونة. توقعاتي 2-1. المن؟ البارسا. 2-1. المن؟ برشلونة. برشلونيين انتم غافلين ها؟ كتالوني قاح. شكرا. يلا راح اقول لك ايش قد تتوقع لعبة ريال مدريد وبرشلونة؟ يقول 5-0 للريال. توقعاتك لعبة ريال مدريد وبرشلونة. 3-0. المن؟ برشلونة 3. والريال 0. ها؟ 3-2 للريال. توقعاتك لعبة ريال وبرشلونة. العراق يفوز. توقعاتك نتيجة مباراة ريال مدريد وبرشلونة. ان شاء الله 2-0 للريال. ريال مدريد 2 إن شاء وبرشلونة الله. 0. برشلونة شكرا 0. جزيلا. اتوقع نتيجة ريال مدريد ان وبرشلونة. شاء الله ريال مدريد تفوز 3-0. 3 للريال 0. وصفر لبرشلونة. برشلونة. شكرا جزيلا. السلام. توقعك لعبة ريال مدريد وبرشلونة. 5-0 للريال. 5-0 طقة واحدة يا للريال. حبيبي. يلا شكرا جزيلا، الله وياك. اليوم وكتبوا لي توقعاتكم الصحيحة بالتعليقات، ولا تنسون like ومشاركة، وكل شخص يتوقع التوقع الصحيح راح يربح ويانا مليون دينار عراقي. كتبوا لنا توقعاتكم بالتعليقات، والتعليق الصح يربح ويانا مليون دينار عراقي.